بهذا الموسم صارت عندنا فقرة اسمها السؤال الذهبي. أسألك سؤال صعب. إذا جاوبتي إن شاء الله، إذا جاوبتي فهديتك حتكون قطعة ذهب مقدمة من صياغة الدباغ. تسلمين حياتي من المشاركة. يا عمري، لا لا، المهم الهدية والمشاركة. حياتي والله. فدوى الوجه. بس أولا نسولف. okay قلبي. أنت ايش قد عمرك؟ راح اطب ال 25. عمري، الله يحفظك. شنو طموحك وشنو الأشياء اللي حققتيها؟ اللي حققتها بعد حالي، يعني احنا بعمر السعي. صح، حلو. بعد. حلو، اليوم انت بعمر السعي وتحققي لك حلم حلمين. اي الحمد لله، اي بعد ننتظر نتخرج مرة واحدة. يلا، انت هسه طالبة؟ اي طالبة مرحلة رابعة قانون بالرشيد. الله يحفظك ان شاء الله. هسه نسأل سؤال الكارت. okay. okay، صعب لو سهل تتوقعين؟ ان شاء الله سهل. شنو تتوقعين؟ السؤال سهل لو صعب؟ يعني متوسط نوعا ما. هو صراحة مو كلش صعب، لأن أنا أداريكم، يعني أنا ما أتحمل أسألكم أسئلة صعبة. okay قلبي. okay، جاهزة؟ جاهزة. بس ما بيها، شوفوا أمانة، إذا أحد غششك يلغي، يعني هاي قوانين لعبتنا. حمزة قال لي إنه إذا أحد غشش ما تاخذين، ما يكون جواب، إذا تغيروا الأجوبة أكثر من 3 مرات بعد ما من حق. ماشي. متفقين؟ جاهزة؟ جاهزة. يلا okay، السؤال يقول: متى أو وين تم افتتاح أول متحف بالعالم؟ أي دولة؟ اكو خيارات؟ لا. ابي؟ لا. إذا شوية اكو خيارات. هي سالفتك يا حمزة مو يمني، إذا هو قال طيب اختيارات أعطيك اختيارات، بس فكري منو أكثر دولة هي ما شاء الله عريقة جدا في تاريخ كل شيء؟ مصر؟ لا لا ابد. اخنقها. ابد والله، بس هي بالتاريخ من هي عندنا مصر ام الدنيا. مصر أم الدنيا، تحديدا بالقاهرة سنة 1901 أول متحف انفتح بمصر بالعالم، أول متحف بمصر. يعني تحياتنا لأهلنا المصريين، أنتم أجدع ناس وتخبلون وإحنا نحبكم قوي، لأن كل شيء بيهم حلو. صحيح والله، هي كل شيء بالمصريين تخبل. الله يحفظها، حلوة. بس هسه شنو أنت هذا سؤالي الصعب بعدها ما فكرت بيه عرفت؟ هي يعني سهل، يعني أي حد يعرفه، يعني من يلبي التاريخ، احنا ايش قاعد ندرس تاريخنا. يعني باكر اذا اجي اصور اطلع لك سؤال من جوا القاع ما حد يعرف. اذا شيء يخص التاريخ لا يعني اعرفه. يعني انت بطلة، الله يحفظك ان شاء الله. هذه الهدية قطعه ذهب مقدمه من صباح الدباغ، الف عافية، تلبسيها وتستخدميها بالهنا. تسلمين حياتي، واشكر قناتكم حياتي، تسلمين، تصبحين على خير حياتي، تشرفت والله حبيبتي. مع السلامة قلبي، مع السلامة.